بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات، مرحبا بكم في قناة الزهراء للطرز الأصيل. متتبعي ومتتبعات هذه القناة، مرحبا بكم. رشمة جديدة وشكل جديد، يعني اشكال ورود. هاد الايام انا حاطه لكم على الورود، ورود زوينة، غنحط لكم على الورود ان شاء الله. ورود بما ان فصل الربيع، يعني بداية فصل الربيع، بغيت يعني حتى حنا نحتفلوا بهذا الربيع ونحتفلوا نديروا اشكال زوينة كتغيير واشكال رومية، لان اغلبية الناس كيعجبهم هذا الشكل الرومي. هذا الرشيمه البنات، هاد الوريدات، جيت نشاركها معكم ونوريكم واحد الشكل كنعمرو به الوسط بواحد الضفيره، واحد الضفيره اللي كيخدم بها المعلم الخياط. غندخلوها في هاد الوريدات وكتعطي واحد الجمالية زوينة. ان شاء الله البنات تنال الاعجاب ديالكم وندوزو للتطبيق باذن الله. بسم الله على بركة الله. البنات، هنا انا بديت الورده الاولى وغنبدا معكم الشكل كيفاش هي الخدمة كلها. البنات عبارة عن خطفه، غير الخطفة حنا كنلعبوا بها، يعني الخطفة كنعرفوا كيفاش نوظفوها، في كيفاش نلعبوا بها ونوظفوها باشكال مغايرة كل مرة. يعني في كل رشمه كنحاولوا حنا نتفننوا في الخدمة ديال الخطفة، كل مرة كيفاش كنخدموها. تبعوا معايا البنات القناة. البنات الجدد او المتتبعين الجداد ديال هذه القناة، ديروا لايك، كلكم ديروا لايك البنات، وجداداتي يفعلوا يتابوناي، يعني يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس باش يوصلهم الجديد، باش تعرفوا ان البنات كل مرة كيفاش كنخدموا الخطفة باشكال متنوعة. هي راه شكل واحد ديال الخدمة، ولكن كيفاش كنلعبوا بها، كيف بغيت نوصل لكم كيفاش كنلعبوا بها كل مرة، كيفاش كنخدموها في الوريقات، في الوريدات، يعني حنا واللمسات ديالنا اللي كنضيفوها للرشيمات ديالنا. شوفوا البنات هاد الورقة كيفاش خدمتها انا، نفس الشكل نفس الخدمة اللي درت في الوريقات غنديرها حتى في الوريدات. غادي للخطفة بحال غادي نخدم شوية هنا وشوية هنا وشوية هنا، لان بغيت يجي داكشي يعني بحال داخل في بعضياته. جوج الالوان هما جوج الالوان مقاربين، normalement دائما تخدموا بجوج الالوان يكونوا مقاربين، كما كنقول لكم دائما بال dégradé. اي لون اختاريتوه خدموا ال dégradé ديالو في الخطفة باش يعطي داك التموج ديال الالوان، كيعطي واحد المنظر زوين في الخدمة ديالكم. كما تشوفوا هنا الوريقات درتهم بال pistache، اللون ديال ال pistache، وتما درت اللون مغلوق عليه شوية بحال الزيتي بارد، يعني بحال كندخل الخطفة ببعضياتها، وكتعطيني بحال كتعطيني جوج الالوان، كتعطي واحد الشكل رائع البنات الخدمة ديالكم، غتعطي واحد الشكل زوين لهاد الوريقات. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ماشي شي خدمة محددة غنعطيها لكم، نتوما كتلعبوا بالخطفه ديالكم. خدموا في الاول هنا شوية وهنا شوية وهنا، بحال كتشتتوا اللون، كتشتتوه في الورقة، والفراغات اللي كيبقاو كديروهم بال dégradé ديالو. هذه غير واحد يعني كيكون واحد الفن كتزيدوه نتوما في الخدمة ديالكم، تيعطيكم واحد الشكل زوين ورائع لهاد الانواع ديال الخدمة اللي كنقولوا لها حنا خدمة رومية. هاد الشكل هذا تيكون شكل رومي في هذا كنخدموه بزاف، كنوظفوا هاد الرشيمات في les nappes، في هذا في les زور روميين خفاف، في سرابت، كنقدروا نخدموهم في مخدات صغار. يعني هاد الشكل هذا يجي في الجنب ديال المخدة، في قنيص ديال المخدة مثلا، تقدروا توظفوها في اي حاجة هاد الاشكال هادي. شوفوا كي غندير هنا ثاني، يعني بحال ما كنعمرش داك الاطار كله بلون واحد، لا كندير غير اللون كنخدم فيه شوية شوية، كل بلاصة كنخدم فيها شوية وكنخالف. غير تبعوا الطريقة باش كنخدم البنات، راها ساهله الطريقة، وفي نفس الوقت انا كندور المرمى، كنخدم بالتدوار، كندير خطفه وكندير بالتدوار، كنديرش في اتجاه واحد باش كتعطيني الشكل ديال الورده زوينة، حيت الا درت في اتجاه واحد راه ما كتجيش البنات زوينة. بحال هكا. حاولوا دوروا الخدمة ديالكم ودوروا المرمى ديالكم باش كيجي الشكل ديال الورده زوين، كيجي شوية قريب لخدمة اليد. كنحاول البنات ندير لكم شوية ديال التنويع، وكنحاول نجيب لكم حتى الجديد، لان هذا الشكل باش غنعمر الورده الوسط هو جديد على الطرز الرباطي. وكما هو normalement كاين اللي كيعمر الوسط بدوك الحبيبات اللي كيداروا باليد، كيتخدموا باليد، هادوك تيطلبوا يعني واحد المهارة، يعني خصك تكوني كتعرفي ليهم اولا كتكوني مضطرة انك تدفعيهم الناس اللي مختصين بهاد خدمة اليد، صحابه الراندا هما اللي كيديروا دوك الحبيبات، كيعطيو واحد المنظر زوين. واليوم انا يعني فكرت قلت علاش لا ما نعمرهاش بشكل اخر، الشكل اللي يجيني ساهل بلا ما نحتاج اني ندفعها لشي حد اخر يصوبها ليا ولا يعني قلت نكمل الخدمة ديالي لراسي بلا ما نحتاج ان ندفع لشي بلاصة اخرى، يعني بلا ما نزيد عليا مصاريف مثلا ولا الوقت، ولا يعني الا دفعتها خصها تطلب ليا شوية الوقت وهذا، يعني الخدمة كلها لراسي. جاتني فكرة اني ندير هاد الخدمة ديال القيطان، غتشوفوا الطريقة باش غنخدموا ان شاء الله. دابا انا يلاه كنخدم في الورده، درت لون واحد البنات، عاد غندير دابا شوفوا غندير ال dégradé ديالو مغلوق عليه. دابا هذا لون شوية مفتوح، انا غندير اللون مغلوق عليه شوية باش غنعمر دوك الفراغات اللي بقاو لي، غنعمرهم بالمغلوق باش كتعطيني الورده فيها جوج الالوان. هنا البنات كيكون شوية الخطفة ما تتكونش معمره بزاف، شوية خفيفة، وكنطلع ونهبط باش كندخل ديك الخطفة ديالي، كندخلها يعني كتجيني تموجات ديال يعني ديال ازدواجية الجوج الالوان، وكيجيو داخلين في بعضياتهم. حاولوا تخدموا بشوية باش ما تخرجوش على الاطار ديال الرشمه ديالتكم، باش يجيكم داكشي زوين ومقاد. انا حاولت نخدم لكم غير بشوية باش نوصل لكم، راه ما كنزربش هنايا، انا كنخدم غير بشوية باش يوصلكم كلشي، يوصل هو هذاك ان شاء الله. وكندور في نفس الوقت راني خدامه كندور المرمى، كندور من المرمى باش يجيني. والالوان ملي كيكونوا البنات dégradé ما يكونوش بعاد على بعضياتهم بزاف، يكون غير شوية يعني بيناتهم واحد الفرق ديال شي حاجة خفيفة، ما تكونش داك المغلوق بزاف يجيكم ما يجيش مزيان، يكون غير شوية ديال الفرق بيناتهم باش كتعطيك داك جوج لوينات يعني هذا مقاربين وكيجيو زوينين. غنستمر البنات بحال هكا بهاد الطريقة، تنعمر الورده ديالي ونجيبها مقاده ان شاء الله. نتوما غتشوفوا كي غادي تجي، نتوما غتبعوا غير الاطار ديالكم اللي رسمتو بهذا الشكل البنات. ودابا غننتقل معكم ان شاء الله، غنوريكم الطريقة ديال باش غنركب القيطان في الوسط. شوفوا البنات هذه ضفيرة رقيقه، هذه باش كيخدم المعلم، باش كنخدموا القفيطنات، كنخدموا الباسي، كنخدموا حتى الجلال بها. ديك الضفيره اللي كتكون الوسط كتكون رقيقه شوية، راه ما غليظاش بزاف البنات، كتكون عندي في نفس اللون ديال باش خدمت الورده في نفس اللون. وغادي تبداو تشدوها غير بالخياطه. هانتوما غتشوفوا الطريقة كيفاش غندير ليها، غتشدوها غير بالخياطه وبشويه البنات. فهاد المرحلة هذه غتخدموا بشوية، علاش؟ على حسب باش ما تضربوش غير صباعكم، لانكم غتخدموا غير دقه دقه، غير تخدموا غير بشوية، ردوا البال. هنا فهاد المرحلة هذه كتبغي شوية التركيز وتردي بالك. شوفوا البنات باش ما تضربيش صبعك، تردي غير بشوية. الوقت اللي غتبقاي تدوري القيطان ديالك بهذا الشكل، غتكوني منزله البرة على الاولى باش ما تضربكش البرة، باش ما تسهيش توركي مثلا على ال cérateur وتضربك البرة. ديما البرة تكون منزله فوق القيطان، عاد تقادي ديك الدورة اللي كنديرو باش كندورو بالوريده. صافي كنشدو غير الجنب ديالها من التحت بخياطه، غير خياطة، راه ما كنديروا لا طرز لا والو، كنشدو غير بالخياطه وكنبقاو دايرين وحنا كندورو. جد سهلة وبسيطة البنات، كتبغي شوية تركيز باش غير باش ما تضربوش صباعكم. صافي ماشي التركيز على شي حاجة، لان نتوما غاديين وكتدوروا. راه ساهله البنات وبسيطة. وهاد القيطان البنات تقدروا تجيبوه غير عند، يعني لا داعي انك تمشي مثلا تدفعيه عند يتصاوب، لان ما يمكنش، غتحتاجي غير واحد شوية غتدفعيه يتصاوب. شوفوا شي خياط كتعاملوا معاه، ولا شي خياط كتعرفوه، ولا شي خياط ساكن حداكم مثلا، هو يعطيكم هاد، حيت هاد القيطانات غير كيشيطوا ليهم، هما كيشيطوا ليهم، ما كيلوحوهم، يعني ما كيستعملوهم حتى شي حاجة، لان ما غادي يفيدهم حتى حاجة. كيشيط مثلا داك مترو ولا نص مترو ولا مترو لا روب، ولا ما عنده ما يدير ليه هوايا. يعني تحاولوا هذا تطلبوه يخليه ليكم وانتم تخدموا به، لان ما يمكنش على شوية غتمشيو تدفعوه. ما واصلا اللي كتدفعوا ليه الاصحاب اللي كيدفعوا فين كتبرموا هادشي ما غيعطيكمش، ما غيصوبش لكم يعني واحد الكمية قليله ديال متر ولا نص متر، يعني هما تيطلبوا 10 متر، يعني بحال 6 متر ولا 5 متر للفوق، عادي يشد عندك الخدمة بحال هكا. انا كنفضل تشوفوا شي خياط قريب ليكم، ولا كتعاملوا معاه ولا كتعرفوه، يعطيكم بحال هاد القطانات هادو كيشيطوا ليهم وخدموا به نتوما. راه كتجي البنات زوينة، الشكل ديالها كيجي رائع وزوين، وراه كتعرفوا الضفيره مع الصابون راه ما كتخسر، ما كيوقع ليها حتى شي حاجة البنات، وكتجي الشكل ديالها زوين. تقدروا هاد الوريدات البنات تخدموهم حتى في جليلبات ولا في اللباسي ولا في قفاطن، يعني نتوما وظفوا الورق. انا وريتكم الفكرة، وصلت لكم الفكرة وعطيتكم نتوما، شوفوا نتوما كتبقى لكم الفن ديالكم واللمسات ديالكم فاش غتوظفوها. انا عطيتكم غير الطريقة باش تخدموا، وصلت لكم الفكرة كيفاش تصاوبوها، وانتم ديك الساعة تفنوا وبدعوا كيف ما عجبكم. صافي هنا في الاخر البنات كندور، كنبقى تندور، كندير جوج دورات لا اكثر. وهنايا في الاخر غنكمل، غنقطع القيطان ديالي وغندوز الخياطة مزيان باش نثبت غير الوسط باش نثبت. وراه كتشوفوا الشكل كي كتجي روعه البنات، شي حاجة اللي زوينة ومنظر رائع، كتضيف لي واحد الجمالية غزاله في الرشيمه ديالي اولا في الوريده ديالي. بما ان عندي وريدات روميين وخدمه رومية، يعني ضفنا لها هذا الشكل هذا، زادها واحد الجمال. والحكم تيبقى لكم البنات. كنتمنى البنات ما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم، ما تبخلوش عليا بلايكات، ما تبخلوش عليا بدعواتكم وتعاليقكم الزوينة اللي كتفرحني دائما الاخوات. وكنشكركم من قلبي الخالص على الوفاء ديالكم. ودائما البنات دائما كنقول لكم بارطاجيو الفيديو الى عجبكم، بارطاجيو الفيديو مع الناس اللي المهتمين بهذا المجال، اولا الناس اللي يعني ناس الذواقه. يعني كاين الناس اللي ولو ما كتكونش مثلا في ال domaine ديال الحرفة ولا هذا، كتكون معجبه. كاين اللي كيعجبو انه يتفرج في هاد الاشكال ديال الطرز وطريقه الطرز وطريقه الخدمة. هنا البنات كندوز الصم، يعني اي صم واي نوع ديال الصم عندكم دوزوه، يعني ضيفوا حتى كيضيف حتى هو واحد الشكل زوين للوريدات ديالكم. دائما الصم تيبقى بحال يعني كان في الاخر كنزينو به ولا كان كيعطينا حتى واحد الشكل رائع دائما البنات كما كتعرفوا. قلت لكم البنات نعاود يعني ناكد عليكم، حاولوا تبارطاجيو la vidéo البنات باش تطلع القناة وتبان وتستمر، وبهكا يعني كتشجعوني اني دائما نجيب لكم الجديد، وكتحفزوني اني نبقى دائما مستمرة. ان شاء الله بدعواتكم تشجيعاتكم ان شاء الله القناة توصل وتوصل لداكشي اللي كنتمناو يا ربي، وهذا بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل ديالكم البنات. وبهذه المناسبة البنات كنبارك لكم العواشر، يعني مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم هذا الشهر المبارك ان شاء الله بالصحة والسلامة وبطولة العمر، وندوزو رمضان ان شاء الله كيف دائما وكيف ما تعودنا دائما، يعني ندوزوه بالتراويح، وان شاء الله تحل المساجد ونستمتعوا بالصلاة فيها ان شاء الله يا ربي، ويدوز عندنا ان شاء الله بالصحة والسلامة وبطولة العمر وبالدعوات ان شاء الله وبالاعمال الخير وبالعبادات ان شاء الله. الله يوفقنا والله يعطينا الصحة وسلامه الوقت ان شاء الله، تندوزو بخير وعلى خير يا ربي، حنا وانتم وجميع امه محمد يا رب. هنا كنظن وصلنا للنهاية البنات، ماشي النهاية، انا باقا ما كملتش، انا غير النهاية معكم في التسجيل، وانا غنكمل ان شاء الله، وراه غتشوفوا الورده في النهاية كيفاش كتجي. راك شفتوها في الاول، وغنحط لكم غير التصويره في الاخير باش تشوفوها كي كتجي. والى اللقاء البنات في فيديو اخر ان شاء الله.